السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، انا طبعا حبيت النفوس تهدى اكثر والجماهير تهدى والاعلام ايضا يهدى بعد خسارة منتخبنا الاولمبي. ما حبيت اصرح يعني بعد المباراة مباشرة، خفت اني يطلع من عندي كلام ممكن يجرح احد الاشخاص، اذا كان لاعب او جهاز فني او جهاز اداري او يعني اي احد كان يمثل وفد منتخبنا الاولمبي. لكن بالنهاية انا احب ان اقدم شكري الى كل اعضاء الوفد منتخبنا الاولمبي. بالبداية ابدي باللاعبين، طبعا اهني جميع اللاعبين على المستوى اللي قدموه بالمباراة الاخيرة وحتى مباراة البرازيل، واقول لهم فعلا انتم كنتم نجوم في هذه المباراة، وهذه البطولة هي بطوله عالمية ونلعب مع فرق عالمية. مثل ما احنا تحضرنا جيد، المنتخبات كلها تحضرت جيد. احب اوصل الى كل جماهيرنا العزيزة، اقول لهم انه يجب علينا جميعا ان نساند منتخبنا الاولمبي ونساند لاعبين المنتخب الاولمبي اللي ادوا اداء رجولي وقدروا ان يحصلون على فرص كثيرة، لكن غاب عنهم التوفيق. واقول للمهاجمين انه لا تتاثرون بالفرص اللي ضاعت، ممكن بهذه المباراة ما توفقتوا، المباريات القادمة ان شاء الله راح يحالفكم الحظ. الاهم من هذا كله انه المهاجم يخلق فرصة لنفسه. صحيح المهاجم مرات ما يتوفق، لكن المهاجم الذكي والمهاجم السبع اللي هو يخلق فراغ ويخلق فرصة لنفسه ويحصل على الفرصة. فانا اقول لكل لاعبين المنتخب الاولمبي انه لا يهمكم الكلام القاسي اللي انقال عنكم، لان هذا جمهوركم ومن حقه انه يتكلم، وهو على قد ما يحب البلد ويحب العراق انه ممكن مرات الكلام يكون جارح. وادعو لاعبينا وخاصة ادعو على عدنان انه لا يتسرع في عملية الاعتزال. يجب عليك ان تتحمل جماهيرنا الرياضية، واحنا كثيرا ما تحملنا من الجمهور، لان الجمهور هو هذا السند الوحيد لنا. يعني احنا مو بس بوقت الفوز نخلي جمهورنا نفرح بكلامهم الجميل، يجب علينا بوقت الخسارة ايضا نتحمل كلامهم القاسي، لان هو بالاول والاخير هو يحكي لمصلحتك ومصلحه البلد. فاني حبيت اقدم هذه الرسالة لكم. اتمنى من الجميع انه يكون عند حسن ظن العراق وعند حسن ظن الفانيله اللي يلبسها. وبالاخير احنا نقول الفوز والخسارة وارده بكره القدم، فيجب علينا، لكن احنا كسبنا جيل، خلينا نكون واقعيين، كسبنا جيل للكرة العراقية ان شاء الله راح يمثلنا بالمباريات القادمة وبالمحافل القادمة خير تمثيل. وشكرا جزيلا لكم على كل ما قدمتوه من جهاز فني الى لاعبين الى اداريين، خاصة بالفترة الاخيرة اللي مضت. تحياتي لكم جميعا، مع السلامة.